الا قال لك ولدك شي حاجة تيقيه. هذه واحد المراة خلات ولدها ينعس وقالت ليه انا غنمشي نجيب شي سخره ونجي راه الشمس عليك دابا. هي غتنزل في الدروج كتسمع ولدها كيغوت بواحد الطريقة اللي مجهده، مشات كتجري ركبت لعندو، قالت لي مالك؟ قال لها ماما كاين شي جن تحت السرير. قالت لها ولدي راه ما كاين والو، علاش كتخاف؟ والله ما كاينه شي حاجة تحت السرير. هو يقول لها اه ماما راه كاين وراك دابا. ما جاتش تلفت كتحس بشي خطوات جايين من وراها والنفس مجهد. ملي دارت لقات واحد الكيان اللي هو كحل، ضبابه كحلة، ودازت جات من عندها، جات تجري لعندها ودازت اخترقتها. ملي التفتت لقاتو مشى لواحد القنت، داك الخيال مشى القنت. بقات كتهدن في الولد ديالها، هي كتهدن فيه وداك الخيال كيخرج لها من الحيط كيبان بحال الوجه وكيمشي. ملي يقول لك شي ولدك شي حاجة تيقوا وخلوا بالكم من هضره الدراري الصغار.